أما الآن فمع من صدق مقاله واقعنا وكتب قلمه خاطرنا، مع الكاتب الفذ أبو عمر محمد عبد القادر. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه التحية حقيقة تضع عليه التزام إضافي بمواصلة طريقي رغم كل محاولات إيذائي وقمع حريتي في التعبير عن رأيي. كلامي اللي مقرر أقوله راح أقوله قبل هذا الترحيب وراح أقوله في كل يوم. بإذن الله راح نحتفل بالعيد الوطني وعلى طريقتنا، لكن راح نحتفل أيضا نقول إن شاء الله بوجود دكتور عبيد الوسمي. وبعد فبراير بإذن الله قولوا إن شاء الله نحتفل برحيل ناصر الحميد. كبير يا أبو عمر كبير. في عندي بس معلومتين أحب أقولهم قبل لا أبتدي. الساعة تقريبا 6:30 حضر أحد كبار المسؤولين في وزارة الداخلية وزار السجن المركزي وطلب دكتور عبيد، وأخذ عنده في أحد المكاتب في السجن. كانوا خايفين، ويبدو إلى الآن ربما إلى الآن دكتور عبيد مو في زنزانته، في مكتب، يعني حتى وهو في زنزانته عندهم خوف منه. شالوه من زنزانته خوفا من انه يصير اي اتصال او اي رساله بيننا وبينه في هذا الجنب، خايفين ان احنا نقدر نتواصل مع دكتور عبيد. تصوروا في زنزانته، اخرج اليوم الساعه 6:30 واللي حضر علشان ياخذه من زنزانته الوكيل المساعد لشؤون المؤسسات الاصلاحيه، هذا اليوم 6:30. الامر الاخر، في يوم من الايام أنا كان عندي جلسة يوم الاثنين، الدكتور عبيد أيضا كانت عنده جلسة، هو في المركزي وأنا في العمومي هالمرة، لكن كل المساجين لما ينقلونهم إلى المحكمة يتجمعون في مكان واحد. ما قدرت أشوف دكتور عبيد، لكن عرفت أن في ذاك اليوم أحد أفراد القوات الخاصة اللي تنقل دكتور عبيد إلى المحكمة كان يصوره دون علم دكتور عبيد. كانت عيونه مربوطة ومكلبت بيصورونه، ما أعرف ليش، مو من حقهم يصورونه بدون إذنه. علينا أن احنا نفكر ليش صوروه، شو يهدفون إليه من وراء هذا التصوير. على كل حال، أيضا رسالة سريعة إلى الشيخ أحمد الحمود، نبارك له في المنصب، ونقول بعد هذه الكلمة اعتقد راح نسلم البراك ثم في عشاء. نتمنى ان احنا نطلع من هنا وتكون امرت قواتك بالانسحاب. ما يليق ان تبدا في يومك الاول بارسال هذه القوات الموجوده برا. انت قاعد تطالع، اما قاعد تتابعنا من خلال قناه مباشر او ان تقارير اللي قاعده توصلك اول باول، فانا ادري انك الان قاعد تسمع. رجاء اسحبهم، خلنا نبتدي معاك انت شخصيا صفحه جديده، ونقول انك ما تتحمل وزر سياسه الحكومه التي ادت الى ما ادت اليه من ضرب وانتهاك لحقوق الافراد. يمديك الان تتصل فيهم وينسحبون قبل لا احنا نطلع من هذا المكان. بتكلم عن الجانب السياسي في موضوع إقالة وزير الداخلية. لا نسميها استقالة، هو استقال ورفضت استقالته، ثم فجأة جاءنا الخبر بأن استقال وقبلت استقالته. لا، هو أقيل، هو أقيل وأقيل
خوفا من الاجتماع المقرر يصير باكر. هذه الإقالة بحد ذاتها نعتبرها إيماء طيبة من الحكم، إيماء خلينا نرتاح. معنى هذه الإيماء أن هناك من يراقب، مو مراقبة أمن الدولة، من يراقب وينظر ويفكر باتجاهات الرأي العام ويستجيب، وهذا هو الأهم. إقالة وزير الداخلية هي استجابة لمطلب الرأي العام. لذلك هذه الإيماء، هذا القرار ليس قرار ناصر لمحمد، لو راد إلى ناصر لمحمد ما يشيل أحد. هذه إيماء من الحكم، علينا أن احنا أيضا نبادر بإيماء أخرى منه. احنا نرحب بهذا القرار دائما طالما أنه أبعد أحد الأدوات التي أدت أو استخدمت لضرب الشعب الكويتي. نحتاج إلى إيماءات أكثر وأكثر من الحكم. ليس لدينا أمل بناصر لمحمد، نحتاج إلى إيماءات كثيرة من الحكم للتخلي عن سياسات ناصر لمحمد. ربما البعض يقول أن ناصر لمحمد معقولة هو بهذه القوة بحيث هو الذي يفرض هذه السياسات؟ إن لم يكن بهذه القوة فهو غير جدير بمنصبه، وكان عليه أن يرفض أو يعتذر عن قبول الوزارة أساسا من ذاك الوقت. طالما هو رئيس الوزراء وطالما كل هذه المشاكل تحدث في الكويت فهو المسؤول عنها وهو المطالب الآن بالرحيل. نريد إيماء من الحكم تعيد الاعتبار لمجلس الأمة، نريد التوقف عن شراء ذمم النواب، نريد إيماء من الحكم تعيد الاعتبار للقضاء الذي استدرج مع الأسف إلى الملعب السياسي. وبمناسبة ذكر القضاء، إذا كانت المحكمة الدستورية راح تنظر طلب التفسير يوم 21، فأنا بس أحب أقول لكم انتبهوا إلى هذه الأسماء: يوسف غنام، فيصل مرشد، راشد الشراح، خالد سالم، محمد بن ناجي. أعضاء المحكمة الدستورية هم الآن يتحملون المسؤولية الكاملة إما عن الدفاع عن الدستور أو تفريغه من محتواه من خلال نظرهم لطلب التفسير. علينا جميعا التواجد يوم 21 في المحكمة الدستورية في قصر العدل، الدور السادس، قاعة 1 على ما أذكر. خلونا نتواجد هناك، خلي المحكمة الدستورية تشوف مدى الاهتمام الشعبي بحماية هذا الدستور، خاصة أن بسبب إغلاق مجلس الأمة لم يتم إبلاغ النواب رسميا بهذا الطلب، ولن يسمح لمجلس الأمة بتمثيل بالحضور وإدلاء وتقديم وجهة نظره. وأطلب من المحكمة الدستورية أن تؤجل البت في طلب التفسير إلى ما بعد استقالة هذه الحكومة وعودة مجلس الأمة. وأتمنى أن تصدر إيماءة حكم أخرى تسحب بموجبها الحكومة طلب التفسير. أيضا نحتاج، بما أن مقبلين احنا على بإذن الله على حكومة جديدة ورئيس وزراء جديد، نحتاج إلى إيماءة حكم تعيد الاعتبار إلى مجلس الوزراء. نريد وزراء ينطبق عليهم مفهوم رجال الدولة، لا نريد وزراء إمعات، لا نريد وزراء يملى عليهم القرار، لا نريد موظفين برتبة وزراء. هذه الإيماءات بما فيها إيماءة الحفاظ على الحريات وكرامات الناس، هذه إيماءات مستحقة. في تقديري أن الوقت أصبح مناسب جدا لصدور هذه الإيماءات من الحكم. لا نترجى شيء من ناصر محمد على الإطلاق، ولكن أملنا كبير في أن يعاد تصحيح المسار، في أن تتخلص الكويت من كل تبعات سياسات ناصر محمد في السنوات الخمس الماضية. أيضا نحتاج إلى تطهير الإعلام من الطفيليات والفطريات التي التصقت به وشوهت حرية التعبير. نحتاج الكثير لصيانة علاقتنا بالأسرة الحاكمة
هناك بعض الأطراف تسعى إلى تخريب هذه العلاقة، وتسعى دائما إلى التحريف بزعم أن كل هذه التجمعات والندوات والتحركات الشعبية يراد بها الإساءة إلى الأسرة الحاكمة، على الرغم من أن الشعب الكويتي بأكمله يحترم الحاكمة ويريد النهي بها عن أي صراع سياسي. لذلك أنا أعتقد أن الآن الوقت المناسب، ونأمل ألا يكون قد تأخر الوقت لهذه الإيماءات تصدر من الحكم، ونقول أن الإيماء الأولى بإقالة وزير الداخلية هي بدون شك محل ترحيب، نأمل أن تتلوها إيماءات أخرى. رسالة إلى أيضا الشيخ أحمد محمود، ما أدري شلون أقولها بس بقولها مثل ما تطلع. ما شفت أنا في بلد شيوخ مباحث، أكثر بلد المباحث فيه شيوخ. شوفوا منو مدراء المباحث، مدير مباحث مخدرات، ما أدري كم شيخ عندنا في المباحث. ما يجوز شيخ ومباحث، إما أنك تكون شيخ ولك مكانتك واعتبارك، أو أنك تكون ضابط مباحث. يعني هذه مجموعة من الأخطاء الاستراتيجية ترتكبها الأسرة تسيء لهم. شيوخ معززين ومكرمين، لكن شيخ مباحث ما أقدر أتعامل وياك. فأتمنى أيضا من الأخ الشيخ أحمد محمود أنه يعيد النظر في هذه المسألة، ويبعد الشيوخ عن المناصب اللي لها علاقة بالعمل التجسسي، حتى ما تتأثر علاقتنا احنا ككويتيين بالأسرة من خلال أعمالهم، أو ما يعني أعمالهم الوظيفية. لا يليق شيخ مباحث، في شيء غلط فيها. أيضا نحتاج إلى فتح تحقيق كامل في كل ملفات التعذيب. نحتاج إلى إصلاح شامل في القضاء وفي النيابة العامة. نحتاج إلى تأكيد استقلالية القضاء واستقلالية النيابة العامة. القضية ليست مجرد شعار أو استقلال مالي أو إداري. حقوق الناس يمكن أن تهدر بسبب المحاولات التي تبذلها أو التي بذلتها حكومة ناصر محمد في السنوات الأخيرة لاستدراج القضاء. نحتاج حقيقة إلى إعادة النظر في بعض القوانين كي تمنع تسلط أي جهة تحقيق أو أي وزير أو أي حتى المحاكم. نحتاج إلى إصلاح القوانين. حقوق الناس ما هي لعبة. أنا في السجن وشفت الحالات وشفت أن هناك ظلم، هناك أخطاء في الإجراءات، لأن إحنا أخذنا فترة لا ننتقد القضاء. من حقنا يا أخوان أن ننتقد القضاء، لا ننتقد قاضي محدد، لا نقول هذا القاضي فعلته تركته، ولكن من حقنا أن ننتقد القضاء. في نهاية المطاف أنت وأنا حرياتنا وأموالنا وكراماتنا بيد القضاء. فإذا لم تكن الحكومة مؤتمنة وتسعى إلى تخريب وتدمير القضاء والسيطرة على القضاء، هذه مشكلة. معناها حريتي وأموالي وكرامتي ليست في يد أمينة. هذه تجارب أنا مريت فيها وأعرف بالضبط ما هي الممارسات التي قام بها ناصر محمد في القضايا على الأقل هذه، وأعرف حجم الضغوط اللي مورست. لا يجوز، لا يجوز. دمرت مجلس الأمة وخربت الإعلام، والآن مساعي لتخريب القضاء. هذه هي سلطات الدولة. والأهم من هذا كله أنك تسببت يا ناصر في توتير العلاقة بيننا وبين الأسرة الحاكمة. هذا شيء ما نبيه. احنا أحرص، احنا الكويتيين أحرص من الآخرين على علاقتنا بالأسرة الحاكمة. لذلك حتى المعارضة لها سقف توقف عنده. لو أردنا نحن نرد الصاع صاعين لحكومة ناصر محمد لتصرفنا بلا مسؤولية. حتى الآن الشعب الكويتي يتصرف بمسؤولية. لا أريد أن أقارن الأوضاع بين الكويت وأي دولة ثانية، لكن أنبه مثل ما قلتها أكثر من مرة، شهية الشباب لتحقيق انتصار ولإثبات وجودهم لا تستهينون فيها. لا تستهينون فيها وهم يجابلون التلفزيونات ويشوفون شو اللي قاعد يصير في مصر. لا تستهينون فيها وهم قاعدين يشوفون قدرة الشباب وطاقة الشباب. ترى حادث
سخيف ممكن يفجر مشكلة عميقة في الكويت. الأنفس مشحونة والأخطاء تزداد وتتكاثر من فريق ناصر المحمد، سواء فريق الوزاري أو فريق الاستشاري. قبل فترة قلت في مقال حق ناصر المحمد، قبل لا يطلع شعار ارحب، قلت له الكويت تتعذرك. قيل لي في ذاك الوقت وعمر وايد قوية. أعتقد الأيام أثبتت أن هذه الكلمة هي أقل ما يمكن أن يقال بعد الأحداث اللي صارت في ديوان دكتور جمعان الحربش. لما شفت أنا وأنا بالسجن ما كنت أشوف المشهد الرهيب اللي شفته، الفيديو الدكتور عبيدي انسحب من داخل البيت، ما كنت أشوفه داخل السجن. هذا مشهد كفيل بإسقاط حكومة بل ومحاكمة رئيس الوزراء. الآن يجب ألا نكتفي بالمطالبة برحيل ناصر محمد. هي القضية ليست تبديل شخص، هي قضية تبديل منهج. لن يتبدل المنهج ما لم نطالب مع رحيل ناصر المحمد بفتح تحقيقات جنائية في بعض الملفات. لا يمكن أن تكيف واقعة اختطاف دكتور عبيد على أنها جنحة. النيابة العامة حجتها في عدم تحريك ملف دكتور عبيد أو الشكوى اللي قدمها أنها تنتظر التقرير الطبي النهائي حتى تكيف الجريمة. أنا عندي حكم محكمة في شخص مسك شخص من ايده حسب ادعائه، قال له تعال امشي اركب معاي السيارة، فقال له هذاك خلاص هد ايدي انا اركب وياك، هد ايده ركب معاه السيارة. المحكمة قالت هذا اختطاف. هذه مبادئ مستقرة عليها التمييز، محكمة التمييز. طبقوا هذه المبادئ على اللي صار حق دكتور عبيد. نعم مثل ما قال دكتور ثقل العزمي، ما تعرض له دكتور عبيد كان جريمة خطف، لم يكن جنحة ضرب على نحو محسوس أو غيرها. لا لا لا، هناك مجموعة من التصرفات يجب أن نفتح فيها تحقيق جنائي. ملف المصروفات مال الديوان الرئيس ما يجوز أنها تمر فقط كمعالجة سياسية. موضوع التشيكات اللي حق النواب ما يجوز أيضا تمر كمعالجة سياسية. موضوع المرحوم الميموني أيضا ما يجوز يمر في معالجة سياسية. لم ينتهي باستقالة الوزير. هناك نهج اتبعته هذه الحكومة في ملفات عدة. هناك مشروع واحد يجمع كل هذه الموضوعات بما فيها القضايا ضد خالد الفضالة والقضايا اللي ضدي. إن اكتفينا فقط بالمطالبة برحيل ناصر المحمد ما سوينا شيء. هو سيرحل غير مأسوف عليه بإذن الله وأيامه قليلة. الشعب إن لم يرحل بإرادته فالشعب راح يرحله، ما راح يقعد. هذه الروح اللي أنا فعلا عيالي وأنا بالسجن كانوا يقولوا لي يبا أنت دشيت الكويت بجو وراح تطلع تشوفها بجو ثاني. في البداية قلت لهم إيه أنا دشيت صيف وبطلع بالشتاء. قالوا لا، الجو السياسي غير، راح تشوف جو مختلف. ناس ما تخاف تعبر عن رأيها، الناس قاعدة تطالب برحيل ناصر محمد رئيس الوزراء مطالبة علنية. أرجع أقول ناصر محمد بإذن الله بحكمة شيوخ الأسرة الحاكمة وبإرادتهم وببعد نظرهم انتهى ملف ناصر محمد. لكن اكو ملفات عالقة علينا ان نرفع هذا الشعار، وانا اعني ما اقول. رحيل ناصر محمد يجب ان يعقب محاكمات لعدد من الاشخاص الذين تورطوا في ممارسات غير قانونية، ايا كان موقعهم، ايا كان دورهم، ايا كان الجهاز اللي ينتمون اليه. ان لم نفتح هذه الملفات الجنائية، ان لم نحقق، ان لم نحاكم، فالنهج سوف يستمر. المطلوب رحيل ناصر ومنهج ناصر وليس فقط ناصر لمحمد.